السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه جد فعاله للسعال بالنسبه للاطفال وحتى للناس الكبار. وصفه زوينه بزاف. ما كنحتاجوش فيها شي حاجه كبيره، كنحتاجو غير اللفت كيف ما كان الابيض ولا البنفسجي ولا المحفور يعني جميع انواع اللفت. كناخدوه كنجوفوه من الداخل بواحد معلقه ولا بشي حاجه. وكنحتاجو السنيده، سكر سنيده ومعلقه ديال العسل. بالنسبه لي كان ماشي مشكل يا سنيده يا العسل، كان متوفر العسل احسن، ما كانش متوفر كنستعملو غير سنيده. كيف قلت لكم كناخدو غير اللفت كنقيوها كنخليوها هكا كنجوفوها من الوسط وكنديروا فيها العسل. انا درت لكم هنا جوج وحده بالعسل والاخرى غنديرها بسنيده. كيطلق واحد الماء غادي نخليوها تقريبا، الا درناها في الصباح نستعملوها في العشيه، والا درناها في العشيه نستعملوها حتى للصباح. بالنسبه نتوما غديروا غير وحده، يا اما العسل يا اما سنيده. كان متوفر العسل غديروا العسل، ما كانش غديروا غير سنيده. واللفت راه كيطلق الماء، كيطلق داك الماء راه هو اللي كيتخلط مع العسل اولا سنيده، وكنديروه في شي معلقه وكنشربوه. واللفت زوينه بزاف، غنيه بالكالسيوم والبوتاسيوم والمعادن، وكيساعد على فقدان الوزن لانه مخفض السعرات الحراريه. وكنتمنى الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم تشتركوا في القناه، فضلا ليس امرا. كيف كنقول لكم ديما ما تنسوناش من الدعاء، وشكرا على المشاهده.